فهمني ساعه اون بار دو فيريتي كيما نديو ديما احنا للتهت او تهيئ مش تهت ما يا اون بار دو فيريتي. هو قال الحقيقه راه شنو توا معناها فما فافوريتيزم كان جات من لسان انسان اخر ممكن كانت يعني يقول الحكم البارح اثر على المقابله، معناها اثر الحكم على المقابله. الحكم البارح ما اثرش. هو خرج وقال فما الحكم اثر على المقابله. لا هو يحكي قال المنتخب التنزاني صحيح اضعف المنتخب المغربي، اما لازمنا نكونوا في نهارنا ونعديوا احسن مباراه، ولكن نخافوا من الكواليس وكذا كذا. يا اخي نهار كونفيرونس دو بريس تبارك الله الاخوه المغاربه ما قصروش، جاوا 30 واضح. يلا باش تعداو بالطبيعه على المنتخب المغربي. بدايه ممتازه المنتخب المغربي في كاس الامم الافريقيه. قلنا في العنوان تلقاو بعد شويه على سبور باي دي اف ام وسود الاطلس يمحونا خيبات بدايات العرب في اللي كان. نسمع بعضنا وليد الركراكي شنو قال بعد الانتصار على تنزانيا 3-0. بحال اللي شفتوا الماتش برومي ماتش ديال الجروب ديما ماشي سهل بحال تو لي ماتش اللي بداو. الحمد لله بدينا الاخرين باش جوستومون نفيقوا ونعرفوا ملي هاد الكومبيتيسيون ما غاديش تكون سهله. دخلنا افيك ان بون ايتا ديسبري، فتشنا نمشيو نماركيو رابيدمون، جاونا دي زوكازيون دي سيتوياسيون ضيعنا شويه. في ان كوب بي اريتي ماركينا البوت الاول اللي خلانا جوستومون نتيقوا نبقاو في لو بلان دو جو ديالنا. En deuxième mi-temps, c'était difficile physiquement. مع الرطوبة الدراري كانوا ان بو اون روتري بالحق. الحمد لله ابري ايزون يو بتيت طون دادابتاسيون ملي دخلوا باش ماركو الثاني. ملي ماركينا الثاني الماتش تبدل، ومع الحمراء عاونتنا حتى هي باش نجيريو هذا لو ماتش. وجرينا جو بونس كوم اون غراند ايكيب. جو بونس كو ما عندهمش بوكو دوكازيون. Je sais même pas s'ils en ont une nette, à part peut-être un coup de pied arrêté. Donc voilà, c'est bien باش ندخلوا في la compétition، باش نتيقوا، باش نعرفوا شنو كيستنانا. مازال ما درنا والو، بحال اللي قلت اون فايالي ماتش ابري ماتش. دابا سالينا مع هذا الماتش. مدرب المنتخب المغربي وليد الركراكي يقول نعيمه، يقول الحمد لله انه احنا جينا معناها في اخر يوم من الجورنيه الاولى باش او يزيدوا يفيقوا. بالحق ما هما برشا البدايات، لانه بيتيتر كي شاف شنو عملت مصر، تونس، الجزائر، موريتانيا، يزيد يحط عليهم اكثر المسؤوليه انه يلزم معناها يحتاطوا فوالا من المنافس اللي هو منتخب تنزانيا. اي جاتهم على تبقل لي ريزولتا نتاع المنتخبات الاخرى معناها لي جروند ناسيون. حقيقة معناها استغلوا الفرصة كما يجب مع الحمراء اللي صارت على تنزانيا، لأنه خلينا نقولوا قبل الحمراء تنزانيا كانت واقفة مليح، يعني زادت أثرت على المردود نتاع المنتخب التنزاني. لكن المنتخب المغربي خلينا نرجعوا للنسخ السابقة في البطولات الإفريقية دائما ما كان يبدأ بالباهرة، معناها ديما تلقاه 9 بوان عنده موجودين، بعد وين يتعدى للربع النهائي تلقى بوقتها المشاكل نتاع المنتخب المغربي. لكن المنتخب المغربي نشوف انه هو ارقام نعيمه ديجا احصائيات مغرب وتنزانيا بالحق معناها كي تحكي فيه انه اوكي 3 بلاش، لكن كي يشوف لي ستاتستيك وغيره يلقى تنزانيا ما عملش ماتش كارثي، معناها منافس يعتبر محترم. وهو قالها ديجا ركراكي، قال معناها سهلت لنا المأموريه الورقه الحمراء. هذا هو وقت اللي انهبت رياحك فاغتنمها، قال الشوالي وعلي بن ابي طالب. هذا هو المنتخب المغربي ما خلاش الفرصه الشوالي عن علي بن طالب. لا هي علي بن ابي طالب، لكن ياخذها الشوالي. الشوالي عن علي بن ابي طالب. هاي فهمت. ما سمعتش العن نتاعو. العن ما سمعهاش. نعتقد المغرب ربحت اصعب ماتش. علاش؟ على خاطر المغرب بعد الدور نصف النهائي في كاس العالم في امتحان كبير. وقت اللي تعرف احنا المنتخب الجزائري بعد ما تحصل على كاس افريقيا كيفاش العقليه بعد ان معناتها ليكيب تبدا في المستوى العالي تقعد الناس كل تستنى فيه. كيفاش باش تبدا وشنو بنى روح وبنى بريستاسيون وبنى حضور وبنى هذا الكل معناتها يخلي الحق حقق الحق. المنتخب المغربي بدايه موفقه اللي نعتبرها الامتحان الاولاني نجح فيه. وهذا بالبدايه يخلي المنتخب المغربي باش تكون حظوظه باهيه في كما يقول هو الدراري وليد ركراكي محلاها الكلمه يقولها الدراري. اما صديقي صديقنا عادل عمروش اول مدرب يتعدى على لجنه الانضباط في الكاف بعد تصريحاته اللي يحتج فيها على التحكيم دوك. هو راهو فهمتني فما تونسيون كبيره ما نعرفوا ما نفيوش. ربي يهدي مخلق، ربي يهدي شعبين شقيقين وخيين كذا. ولكن المشكله اللي البريسيون تعديت برشا المدربين ولا اللاعبين ولات فما حساسيات كل شيء. عادل عمروش اللي هو مدرب السابق الجزائري لبوتسوانا ومن بعد شد توا في تنزانيا يقول احنا طلبنا مع يوسف المويهبي بيان سور تحيه ليه. يقول طلبنا باش نلعبوا المباراه الاخرانيه نتاع تصفيات كاس العالم في تنزانيا ضد المغرب. طلبنا باش نلعبوها مع ماضي ساعتين باش نقلقوا المغاربه خاطر مش مسنسين يلعبوا في السخانه لوركو لاعبيتنا مسنسين. يقول الكاف اجبرتنا باش نلعبوا 8 متعديل باش ترتاح المنتخب المغربي. ويقول هذايا واحد من حلقات
معناها التسهيلات اللي يلقاهم المنتخب المغربي. هو اللي بدا بالتصريحات لا هو قلت لك صحيح جراس للكولسه معناها تدير قوه المغرب في الكواليس بفوزي لقجع اي كومباني. علاش جبت الموضوع كيما هذا؟ هو جبد نحكي هو اش قال صح اذا معاك، لكن انت علاش تطبع في تونسيون عاد عمروش معناها مش غلط برشا راهو باش نبداو متفاهمين. فهمني ساعه اون بار دو فيريتي كيما نديو ديما احنا نتهت او المجتهد ما يا اون بار دو فيريتي. هو قال الحقيقه راهو شنو توا معناها فما فافوريتيزم كان جات من لسان انسان اخر ممكن كانت يعني يقول حكم البارح اثر على المقابله، معناها اثر حكم على المقابله البارح. الحكم البارح ما اثرش. هو خرج وقال فما الحكم اثر على المقابله. لا هو يحكي قال المنتخب التنزاني صحيح اضعف المنتخب المغربي، اما لازمنا نكونوا في نهارنا ونعديوا احسن مباراه، ولكن نخافوا من الكواليس وكذا كذا. يا اخي نهار كونفيرونس دو بريس تبارك الله الاخوه المغاربه ما قصروش، جاوا 30 واحد متحزمين سالوه لا ميم كيستيون، بعدوا على تنزانيا وعلى المغرب وعلى كذا، انت متهمنا، انت قاصدنا، انت مشكلة حصروه في تركينا. بعد في الاخر قال لك الجمله الشهيره لا حول ولا قوه الا بالله وربي يهدي مخلق. هاي نكمل معك كوتش على دقيقتين مازال. اوكي المغرب نعرف هو يمكن الفريق معناتها الابرز، الفريق ثم ستابيليتي صحيح، يحب يرجع بعد الكان نتاع 76 اللي فاز بها، عنده ترسانه هجوميه، ثم ستابيليتي نتاع البنك نتاعو. انت في الاخير في المباراه كي تشوفوا انت التغييرات الخمسه اللي صارت معناتها خنوس ولا عدلي ولا اللي دخلوا في الفريق يعني بوفال اضافه كبيره برشا وما حسناش الفريق وخر بالتوالي. المغرب ما خليش الفرصه لتنزانيا معناها حتى كي تشوف الشوط الاول ولا تسديده ولا ما وصلوش. معناتها بوفان كان غايب اليوم في غياب معناتها زاد كذلك مزراوي. اليوم ثم كونسنتراسيون تركيز كبير برشا. بوفون بونو مخك في بوفون. انت ساعه تحكي بالطليان بونو شنو جاي كلام الحفاظ ارجع لك بالكاميرا. ارجع لي يا خويا ارجع لي للفار فهمت. ثم فاسيليتي دو جو ا 2 جو ا 3 il accélère l'orguise معناتها غانا ما هماش المغرب غلطني ريت المغرب. دونك ثم معناتها للامانه برشا هدوء برشا رصانه، اون ايكيب سوغين سوفغين. بالك هذوما الكل احنا نرجوا فيك لقناه الكوب. لا حضر بالعربيه. حاضر يا ولدي قناه التروفي حضر بالعربيه. كما قلتوا انتم راهي مباراه فخ كانت. هما كانوا معناتها كانت انا الفوز كان ممتاز للثقه نتاع الفريق، خاصه انت جاي من كاس العالم ما كانوش ما ثماش غرور. قوه المغرب تقعد على الاطراف، البدلاء اضافه واضحه، المدرب استغل الخمسه تغييرات. هذه نقطه مهمه جدا. اكثر مباراه كانت فيها ثنائيات واكثر فيها دويل واغريسيفيتي. وثم اخر حاجه راهي عقليه المدرب تنعكس على اللاعبين ونشوفوا الروح. كلمه واحده حاتم على اوناحي ظل يسجل الثالث مره في السيري الرابع مره يسجل. اوناحي رجل مغربي يسجل. بروستيك كوت ديفوار نيجيريا. كوت ديفوار نيجيريا. كوت ديفوار تربح 2-1. كوتش كوت ديفوار نيجيريا 3-1 كوت ديفوار. نعيمه نيجيريا انا 0. دوك 1-1. غانا مصر ناصر بدوي. مصر 2-1. نفس الشيء 2-1 مصر. دوك 1-1. 1-1. نعيم 1-1. هاكم للبرونوستيك. غدوه نرجعوا باش نحكيوا عليه بالطبيعه. شكرا يعطيكم الصحه. تراني صحيح ومدرب منتخب وتاخذ ب 700 مليون في الشهر. الضغط يكون كبير. رقراقي ياخذ في 60,000 يورو، الاخر ياخذ 200,000 يورو في الجزائر، ومع الميديا اللي موجوده يلزمك تجيب نتيجه. اي رقراقي سامحني رقراقي ما كانش كارثه. لا لحظه رقراقي اللي تحكي عليه سيفري. رقراقي راهو كي تحط قبل كوب دو موند الانتقادات الكلامات الناس ضده يهز البريسيون ولا اسيومي وعمل دومي فينال كوب دو موند. ما كان ضده رقراقي. لا شوف في المغرب اش عملوا برشا ناس ما كانتش موافقه على رقراقي ويحبوا على وقت الراني في الرجاء انا رقراقي وقت في الموسم هذاك هز البطوله، هز بطوله ربط الابطال على الوداد، بطوله هز كل شيء في المغرب. انت تحكي على الفيدراسيون معاه فهمتني؟ انت تحكي على ما شعب ما يا اخي لو شوا صار في الاخر ما شعب هو فايد بس وحيد نحى في الاخر. كان فايد تمشي كوب جمهور كانوا كلهم يحبوه اللي وليد يشد ليكيب ناسيونال. ما فما برشا يحبوا يترجي في سي ان انترونور اللي في الفتح جمعيه صغيره هز بها البطوله مشى للوداد. لا ما نحكيش على الكومبيتونس. التعيين نتاعو كان صدفه والتعيين كان صدفه ولا بما انه الجماهير كانت كلها ضد وحيد. لا اسيومي شو بالنسبه للجزائر راهو تاكد ونعطيك حاجه مسلمه. Il est en phase le sélectionneur avec sa fédération 100%. والرئيس الاتحاد ما تصورش قداش متفاهم وياه رغم انه جديد رئيس الاتحاد راه. ثانيا
راهو الضغط نتاع الصحافه في الجزائر il faut le vivre pour savoir ce que c'est. راهو سي 20 fois ce qui se passe ici. يمكن حمادي عاش غادي ويعرف سي انورم. هذه الحاجه الثانيه. الحاجه الثالثه انا كنت في الشهر اللي فات في ستاج برو في الجزائر وجاء سيليكسيونير وحكيت انا وياه. قلت له اونتر اوتر اش رايك لو كان نكونوا زوز اون فينال توا تونس والجزائر تصحح؟ قال لي جو سين تو دو سويت. على شرط قلت له نهزوها احنا. قال لي لا با دي تو. اش حبيت نقول لك؟ سي كالكان اللي فهمته il vit une pression énorme في الفترة هذه في الجزائر لأنه فيو وهذا صحيح كلامك. موافق معي اللي بعد الكاميرون ماهوش هو ابسوليمون اللي عاشوه في بعد الكاميرون السيليكسيون أثر كثير على طباعه. لكن ما تنساش راهو ليكيب ناسيونال تاع الجزائر الي اون ميتامورفوز قاعده تتغير برشا اسامي جاو جدد ثم واللي قلتوا انت بغداد ما عادش في بغداد تاع قبل سليماني كيف ما عادش سليماني تاع قبل في ظل هذا الكل وعطى اون بريستاسيون اكسبسيونيل للفريق في الشوط الاول. انا سكو جو لو روبروش ولا جو روبروش على ليكيب سي كان سارتان مومون فما لا ريزون